القوات المسلحه هي اللي بتقود معظم المشروعات الاستراتيجيه، وده ليه؟ لان الدنيا ضلمه ومفيش غير هم. ما تقعدوش تتفلسفوا، ما مفيش حد تاني. مفيش خالص. اللواء خير البركات رئيس الجهاز المركزي للتعبئه العامه والاحصاء. السيد اللواء اركان حرب مختار عبد اللطيف رئيس مجلس اداره شركه النصر الكيماويات. اللواء عصام البدوي رئيس شركه السكر والصناعات التكامليه. اول مره من 155 سنه يتوقف مصنع السكر ابو قرقاس عن انتاج السكر من القصب. كنت اتمنى يكون معايا رئيس الشركه او المحافظ او حد يشرح لنا الموضوع، لكن في كل الاحوال ما بيردوش علينا يعني. منور ربنا يخليك يا طنط، ربنا يخليك. ربنا يخليك، مش عايزين نتعب. اللواء ياسر محمدي العضو المنتدب لشركه حسن علام. الشركه المصريه للتعدين اللواء عبد السلام شفيق رئيس مجلس الاداره. سياده اللواء الدكتور المهندس علاء ناجي رئيس مجلس اداره والعضو المنتدب لشركه قها للاغذيه. العميد محمود السعدني الرئيس التنفيذي للشركه المصريه للحوم والدواجن. اللواء محمد الزلاط رئيس هيئه التنميه الصناعيه. سياده اللواء مهندس محمد يحيى رئيس مجلس الاداره والعضو المنتدب لشركه مياه الشرب والصرف الصحي. رئيس الاتحاد المصري للاداره سياده اللواء يحيى عبد القادر. سياده اللواء عصام نوار رئيس الاتحاد المصري للمصارعه. سياده اللواء محمود بركات رئيس الاتحاد المصري للقوى البدنيه. سياده اللواء حازم حسني رئيس الاتحادين المصري والافريقي للرمايه. سياده اللواء جمال رشاد رئيس الاداره المركزيه للسياحه والمصايف. سياده اللواء مختار حسين رئيس جهاز تعمير الساحل الشمالي. سياده اللواء اركان حرب المهندس عمرو عبد الوهاب رئيس مجلس الاداره والعضو المنتدب لشركه تنميه الريف المصري الجديد. اللواء دكتور مهندس احمد فهمي فرج مدير عام شركه العاصمه الاداريه الجديده. اللواء المحترم جمال عوض رئيس مجلس اداره الهيئه القوميه للتامين الاجتماعي. سياده اللواء عبد القادر درويش رئيس المجموعه المصريه للمحطات متعدده الاغراض. اللواء محمود شعراوي وزير التنميه المحليه، واللواء خالد عبد العال محافظ القاهره راحوا سوق العبور. مهمه جدا عايز اقولها في النقطه اللي انا بتكلم فيها دي. بيتقال ان ده حكم عسكر. لا والله ما حكم عسكر. انا بقول لكم الحقيقه، هتاخدوا موز وربنا هتاخدوا موز. عليا الطلاق بالثلاثه، حضرتك هاخدوا موز جامد. 5 صاحبي. عايز اقول لك على حاجه، في مصر مفيش مجال لديكتاتور خلاص. انا بلا كذب بقى بوشك، ده كداب كذب الابن.